يا لله للمسلمين الذين ضيعوا ما جمعه الاوائل، الذين مزقوا ما وحده الاوائل، الذين فرقوا ما قواه الاوائل. والله الذي لا اله غيره لقد دمعت عيناي وارتجف قلبي واخفق الفؤاد وانا اقرأ صحف هذا الاسبوع، وهذا النبأ بالذات الذي قالت فيه بعض الصحف ان الحاكم الليبي، ان العقيدة الليبية سيعيد النظر في القرآن الكريم بحيث يحذف منه الآيات التي ورد فيها ذكر مصر. القرآن من أراده بسوء قصمه الله، ومن تركه من جبار لا يهديه الله. يعيد النظر في القرآن ويحذف منه الآيات التي ورد فيها ذكر مصر. لماذا؟ قال العقيد لأن مصر ليست بلدا عربيا، إنما هي بلد فرعوني والقرآن عربي، فما الذي جعل الفرعوني يذكر في العربي؟ وهذا العقيدة وحده، إنما ألوم حكام المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. فإذا كان العقيد يريد أن يحذف من القرآن آيات، فإن الإسلام في بلاد المسلمين جميعا بلا استثناء يدخل في دور التصفية. القرآن يعاد النظر في القرآن، يعاد النظر في القرآن ليحذف منه آيات ذكرت فيها مصر. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم، وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه، ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا، أليس لي ملك مصر؟ ثم ماذا؟ وبعد أن سيعيد النظر في القرآن سيعيد النظر في مناسك الحج، وقال إن الحج عبارة عن الطواف بالبيت والوقوف بعرفات، وليس السعي بين الصفا والمروة من مناسك الحج. هكذا قال حاكم يحكم دولة مسلمة، قال ليس السعي بين الصفا والمروة من مناسك الحج، لأن التي سعت بين الصفا والمروة هي هاجر، وهاجر لم تكن عربية إنما كانت مصرية، فكيف نقيم مناسك الحج على فعل امرأة مصرية؟ هذا شيء عجيب. لكن الله تعالى يقول إن الصفا والمروة من شعائر الله، لم يكن من شعائر هاجر، ولم يكن من قواعد هاجر، لم يكن من تعاليم هاجر، إنما قال من شعائر الله. فكيف تحذف ما أثبته الله عز وجل؟ لست. ماذا حدث لحكام المسلمين؟ هذا شيء غريب.
حاكم يعيد النظر في القرآن، واخر وهو الحبيب بورقيبة في تونس يأمر العمال بافطار شهر رمضان، ثم بعد ذلك يصدر قرارات تونسية يقول فيها ان الرجل والمرأة سواء في الميراث، واذا كان الله يقول للذكر مثل حظ الانثيين فسوف امسك بالقلم الاحمر واشطب هذه الايات واصحح هذه الايات لله، اصححها لله. ثم ماذا قال بورقيبة بعد ذلك؟ وماذا قال تلاميذ بورقيبة بعد ذلك؟ قال بورقيبة: سأحرم تعدد الزوجات وسأحرم الطلاق. وصدر قرار جمهوري بهذا مهما كانت مخالفته لله. فمن تزوج على زوجته في تونس يقدم للمحاكمة، ولذلك بلغ البوليس السري في تونس عن رجل تزوج على زوجته، فلما وقف امام القضاء قال له القاضي: اخليلة ام حليلة؟ ان كانت حليلة اي زوجة ستحبس 6 اشهر، وان كانت خليلة اي عشيقة في الزنا فلك البراءة والافراج فورا. حكام المسلمين، حكام المسلمين، ان كانت خليلة، ان كانت عاشقة فالافراج فورا، والمحكمة لا يسعها الا ان تؤدي لك الشكر على الزنا. ان كانت زوجة وحليلة فسوف تدخل السجن. لا تعجبوا، فنحن هنا نحكم بقانون فرنسي يقول في احدى مواده: اذا دخل رجل بيته ذات يوم فوجد رجلا ينام مع زوجته، فلما رآه الزاني قام من الفراش فقتل زوج المرأة فلا شيء على الزاني. لماذا؟ قالوا اما دعوى الزنا فقد ضاعت لان محلها قد انتهى بالقتل، فليس لاحد ان يرفع دعوى الزنا الا الزوج، وقد مات الزوج فضاع محل الدعوة. اما قتل الزاني للزوج فلا شيء عليه لانه دفاع عن النفس، والدفاع عن النفس مشروع. اذا فماذا يفعل الزوج؟ ماذا يفعل الرجل اذا دخل ووجد رجلا ينام مع زوجته؟ انه اذا قتله قتل فيه، واذا تركه فان الدم الاسلامي شديد الحرارة. فماذا؟ يجب عليه ان يعظمه وان يقول له: لقد شرفت دارك، وخذ حريتك حتى اصنع لك قدحا من الشاي او قدحا من الليمون المثلج. هكذا نحكم بهذه المواد. وعلماء المسلمين اذا طلبت منهم الكلمة لا يقولون كلمة حق ولا كلمة صدق، انما يكيلون المديح كيلا ويكيلون النفاق كيلا،
وكأنهم آثروا الدنيا وظنوا أن الآخرة لا مكان لها، وكأن الحساب لن يأتي. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين؟ يا ليت علماءنا يأخذون القدوة من مفتي تونس. جاء به الحبيب برقيبة وجمع العمال من أنحاء الجمهورية وقال لهم: أيها العمال، نظرا إلى أن الصيام في رمضان يقلل الإنتاج، فقد أصدرت قراري بتحريم صوم رمضان على العمال. وهذا هو مفتي الجمهورية التونسية سيذيع عليكم هذه الفتوى. وظن برقيبة أن المفتي سيبيع آخرته بدنياه أو بدنيا غيره، فوقف المفتي وقال للعمال: أيها العمال، بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كذب أبو رقيبة وصدق الله العظيم، وصدق الله العظيم. إنها كلمة حق عند سلطان جائر، عند سلطان ظالم. صدق الله وصدق رسول الله. فما هذه المآسي؟ ما هذه المآسي؟ ماذا قال سعد عندما دخل قصر كسرى؟ والله ما عصى الله. عندما دخل القصر خر ساجدا لله رب العالمين، ثم تلا قوله تعالى: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين، كذلك وأورثناها قوما آخرين. وأشهد الله، أشهد الله وأنا واقف في هذا المكان، والله على ما أقول وكيل وشهيد، ما من يوم يمر علي وأنا جالس في هذا المسجد ومنذ 10 أيام على وجه التحديد إلا ويدخل علي شباب باكي الأعين يسأل هذا السؤال. يقول أحدهم: إن أبي يقول لي: إذا لم تحلق ذقنك فلن أسمح لك بالمبيت في البيت. وآخر والله العظيم يسألني ويقول لي: أنا تلميذ في المدرسة الثانوية، وقد قال لي أبي: إذا رأيتك تصلي فلن أسمح لك بدخول البيت بعد اليوم. فماذا؟ ماذا تريدون؟ ماذا تريدون؟ ماذا تريدون بالإسلام؟ ماذا تريدون بالإسلام؟ الشباب الذي يطلق لحاه يخيف والديه كأن اللحية قنبلة من طراز شين فه شديدة الانفجار. اللحية
اصبحت تمثل خطرا في البيوت. ولو ان الشباب ارسل شعره المضغوط واسدله على كتفيه وحلق الوجه وارسل الشارب وضيق الثياب وصار خطرات النسيم تجرح خديه ومس الحرير يدمي بنانه، فهذا هو الشاب الصالح والمواطن الصالح الذي تفتح له الابواب، فاذا ما اطلق لحيته اصبح خطرا على المجتمع ويوضع امامه 100 علامة استفهام. لماذا؟ لان الذي يرسل شعره انما اقتدى بثرثر، اما الذي يطلق لحيته فقد اقتدى بمحمد وهم يكرهون محمدا. معشر السادة، شاب يقول: ابي يهددني بالطرد من البيت اذا رآني اصلي، اذا رآني اصلي. ارايت الذي ينهى عبدا اذا صلى؟ ارايت ان كان على الهدى او امر بالتقوى؟ ارايت ان كذب وتولى؟ الم يعلم بان الله يرى؟ ايها الشاب، كلا لا تطعه واسجد واقترب. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ان الذي يملك الروح والرزق هو الله، ان الذي يملك الامر كله هو الله، ان الذي بيده مقادير الامور هو الله، ان الذي رفع السماء هو الله، ان الذي بسط الارض هو الله. من الموجود؟ من الموجود؟ من الباقي؟ من القديم؟ من الواحد؟ من القائم بذاته؟ من المخالف للحوادث؟ من صاحب الكمال؟ من صاحب الجلال؟ من صاحب الجمال؟ من العليم؟ من القدير؟ من المريد؟ من الحي؟ وحد الحي، لا اله الا الله. اللهم اني اسألك واتوجه اليك وانت في عليائك وكبريائك، وانا العبد الواقف بين يديك، لا اسألك نفسي انما اسألك وانت تعلم ان الاسلام في محنة. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم ارفع راياتنا، اللهم وحد كلمتنا، اللهم الف بين قلوبنا، اللهم اعد المسجد الاقصى الى ايدينا، اللهم ارفع راية لا اله الا الله. اشف مرضانا وارحم موتانا، وعليك بمن عادانا، لا تخيب فيك رجاءنا. اللهم فك اسرنا وارحم ضعفنا وتول امرنا واحسن خلاصنا وبلغنا مما يرضيك امالنا.
اكثروا من الصلاة والسلام على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله واقم الصلاة.